ودلوقتي هنبدأ ورشة جديدة، ولتكن شخصية برضو جديدة وبسيطة زي الشخصيات اللي فاتت. نبدأ نيو لاير وبعدين نكمل نفس الطريقة. تمام. كنا عايزين نجرب حاجة زي كده، كنسل نظبط زي كده ونبدأ نحط اللون اللي احنا عايزينه، وليكن اللون الأصفر مثلا. ده اوكي. هنبدأ مثلا هنا نجرب نخليها 50، لا مثلا 2 5. نشوف كنترول ار، لا الشكل مش طبيعي. نبدأ نلعب طيب في المقاس شوية، نخليها طيب دي مثلا نخليها 20 عشان تبقى أقصر شوية. طيب نبدأ نزود هنا. طيب نبدأ نغير الزاوية بتاعتنا، وليكن بالشكل ده. كنترول ار، شكلها منطقي. اوكي، أبدأ أشوف اللايبراري. من هنا نبدأ نتحكم في السايز بتاعنا المناسب للتفاحة للفراولة، وليكن بالشكل ده. ده شكل طبيعي للفم. تمام. أبدأ أشوف شكل شعر. هختار الشكل ده.
تمام. هبدأ أعمل له كنترول سي كنترول في وليكن، وأعمل لها ريفلكت أو انعكاس. في فيكتور جديدة أبدأ أعمل فيها الأنف بتاعتي وليكن بالشكل ده. بس كده شخصية بسيطة جدا. لو بتتابعنا على اليوتيوب واستفدت من الدروس اللي فاتت أو الدرس ده، ياريت تتأكد إنك عامل لايك وسبسكرايب علشان يصلك كل جديد بنقدمه، وتأكد إنك مفعل الجرس.